الكتب والكراريس تاعك معاك. المعدل تاعك؟ 9.32. يبارك. تشتي البارو ما تشتيش وفاق سطيف؟ واش تتمنى لهم؟ نتمنى إن شاء الله ينجحوا ويفرحونا. قولي لهذا، قول له جيب لنا الكاس، ان شاء الله تجيبها. تدي الكاس إن شاء الله. ما كناش حابين نختموا الحصة بالدموع، دموع خير الدين مادوي ودموع أيضا دموع حسن حمار، هذه البنت اللي توفات وكان طلبت من ملولي وقالت له نطلب أنك تجيب الكاس اللي تزور مرضى سرطان. سي حسن حمار كلمة. والله ما قدرت نعلق، ما قدرتش نعلق. خير الدين مادوي، على بالي باللي الدموع غلبتكم، كنا حابين نختموها بالفرحة. لا والله بكيت نهار سمعت جاني les joueurs، سمعت و بكينا كل les joueurs بكاو، الله يرحمها يعني. ونور مثل اسم بنتي نور تما، واش راح نقول لك، ما عندي واش راح نقول. هل توعدوا بانكم تاخذوا الكاس هذه؟ لا، نديهم دائما toujours. احنا الايتام هذو خاصة مرضى تاع السرطان، احنا دائما هما قلوبهم معنا وحنا قلوبنا ايضا معهم. اللاعبين كانوا متضامنين حتى في غرف حفظ الملابس ذكرناهم وكل ذكرهم اللاعبين، قال لك لازم نجيبوا الكاس لهذو الاطفال اللي غادرونا قبل ما يشوفوا هذا الكاس. الله يرحمهم وربي يصبر العائلة تاعهم. سي حسن لازم تقول لنا كلمة، دموعك غالية علينا اليوم، ولكن لازم تقول لنا كلمة على هذه المرحومة اللي كانت طلبت منكم الكاس، وربما هذه كانت une motivation supérieure supplémentaire للاعبين. والله واش نقول لك، طفله كيما هكذا بزاف، النفس عزيزه عند ربي، ما نقدرش ربي يزودهم بها. احنا الاهل تحياتي وياتيهم من اهل الصبر والسلوان ان شاء الله، انا لله وانا اليه راجعون. امين. ان شاء الله كما قلنا نديو لهم كاس. انا نقول لك الكاس هذه بدعاوي تاع اطفال اليتامى، وهذو les enfants cancer، هذو مساكن هما اللي دعاونا بلا ما نساو ثاني المرضى الكبار اللي كانوا ثاني دعاونا قبل. donc هذا الكاس تاعهم ماهيش تاعنا احنا. ربي يرحم نور ويرحم ايضا المرضى اللي توفاوا واللي كانوا طلبوا الكأس وكانوا زاروهم. الوفاق السطايفي زارهم، كانت صور اللي شفناها من الهداف تيفي، قناة الهداف تيفي كانت حاضرة في هذه الزيارة، وما كناش ننتظروا بأنه يجينا خبر وفاة نور ووفاة زملائها أيضا مرضى السرطان، ربي يرحمهم، وإن شاء الله الكأس هذه راح تزور عائلتهم وتزور إن شاء الله قبر المرحومة. في الأخير قبل ما نخليو.